بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرات العلماء الكرام، الأخوة المباركين، اليوم تحديث عن محدث كبير حبيب الرحمن الأعظمي رحمة الله عليه، والموضوع يتكلم عن مجالات الإصلاح في الفكر. من مجالات الإصلاح أول شيء رقم واحد مجالات الإصلاح السياسي. لا يقتصر الإصلاح في فكر إلى تطبيق العودة إلى تطبيق القرآن الكريم والسنة النبوية الشريفة في حياتنا الفردية والمعاملات الجماعية اليومية، يتناول من خلال تحكيم شرع الله والالتزام المصالح العليا للأمة الإسلامية وإقامة العدل والمساواة بين المسلمين على اختلاف قومياتهم المختلفة وأعرافهم وأجناسهم، وعلى أساس التفاضل بينهم هو المدى التراحم بالأحكام المختلفة والتوجيهات الإسلامية، بحيث لا يأتي خلينا نقول بثورة أو انقلاب، إنما يأتي بإصلاح بالتدريج والتربية والعمل الدعوي الدؤوب والمستمر، والعودة إلى الشريعة الإسلامية السمحة، واستعادة مجد الإسلام وعودة السيادة الشريعية الإسلامية إلى المجتمعات الإسلامية، ليحل السلام بين جميع طائفات الأمم المختلفة في داخل الوطن العربي وفي خارج خلينا نقول البلاد الغير عربية. اثنين، الإصلاح الاقتصادي. تعاني معظم الدول من عدم الإصلاحات الجيدة الاقتصادية، مما يؤدي إلى التخلف والتضخم والغلاء والتبعية والمديونية والفوائد الربوية، حيث أن الفوائد الربوية موجودة في كل أنظمة خلينا نقول الأمور الحياتية، سواء البنكية أو غير البنكية. وفي ظل تسلط الأنظمة المختلفة التي تتخذ خلينا نقول من المنهج الإسلامي أساساً في سياساتها الاقتصادية، فلا بد من إقامة الحافز التنموي لاستعمال خلينا نقول الشريعة الإسلامية والعودة إلى خلينا نقول الشرائع الإسلامية، كما في عهد أحد الخلفاء خلينا نقول كان يقومون بالجولة إلى البلاد المختلفة لتوزيع الزكاة. لا يقبل الزكاة أي إنسان، كل إنسان يستكفي خلينا نقول في المال اللي موجود عنده. وفي نهاية الزمان يأتون ويجمعون الأموال المختلفة لتوزيعها على المحتاجين، لا يجدون أي إنسان محتاج. ثلاثة، الإصلاح الاجتماعي. يبدأ الإصلاح الاجتماعي بإصلاح الإنسان والمجتمع البشري ذاتاً، والمفاهيم والقيم والأخلاق والتربية. والهدف الأساسي للإصلاح في الإسلام لا يغفل الفرد خلينا نقول من عملية الإصلاح بالبدء في عائلته، بنفس البيت، في نفس خلينا نقول البيت الصغير اللي هو مكون خلينا نقول من الأفراد، من الأب ومن الأم ومن الإخوان والخوات، حسب ما قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. هذه آية عظيمة، إذا حاولنا أن نتمعن فيها فتبعدنا خلينا نقول عن متاعب الدنيا وعن مشاكلها. أربعة، الإصلاح الثقافي. تعد عملية الإصلاح الثقافي الإصلاح الشامل من حضارة إسلامية شاملة من أجل الحصول على العقيدة الإسلامية. خمسة، الإصلاح الإداري. ضروري أن يتم الإصلاح الإداري في المؤسسات المدنية والغير مدنية والبنكية وغير البنكية، ليتم خلينا نقول الرخاء والخصائص المختلفة ووجود الراحة والنظام الممتاز في الدول الإسلامية. بالنسبة خلينا نقول نظريات الإصلاح، نجي للخاتمة. من ضمن النظريات الإصلاحية وليس نظرية حيث تقوم على مجموعة من الأسس والمرتكزات، من أهمها تصميمها الإيمان بالله والاحتكام للشريعة الإسلامية. إذا انتظمنا بهذا الأمر فإن المال سيفيض، والكل سيكون مستكفي في الأمور الحياتية اليومية والشهرية. اثنين، إيجاد وترسيخ الوعي بين أبناء الأمة الإسلامية، مما يؤدي خلينا نقول إلى إزالة الضعف والتهاون والاعتماد على الآخرين. نحتاج أن نستورد خلينا نقول قمح، نحتاج أن نستورد مواد غذائية، نحتاج أن نستورد معدات من الخارج. ممكن أن نصير نعتمد على المجتمع المحلي.
3 نقد الفكرة خلينا نقول الغربية والتوعية للأجيال والاعتماد على مبادئ الحضارة الإسلامية. بس لسه صفحة بس يعني جيد الكلام الواحد، وقت ما يوعى هذه الشغلات ممكن انه يحاول يطبقها في البيت، بعد ما يطبقها في البيت يطبقها في المجتمع، وان شاء الله خير. اعداد الدعاة العاملين والعلماء الطيبين والباقي عندكم. 5 الإصلاح وتحكيم شرع الله وإقامة العدل والمساواة بين الناس، مش الفلاني ياخذ الكتف الكبير من الجمل، ياخذ قطعة صغيرة. 6 الإصلاح الاقتصادي من خلال زيادة الإنتاج والقضاء على خلينا نقول الانحرافات الاقتصادية كالغش والخداع والربا والاحتكار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.